السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. دلوقتي أنا جاي لكم النهاردة في فيديو جديد. إحنا معانا مكوى. المكوى دي السخان دهوت يعني ضاري. السخان اللي هو حضراتكم زي ده كده، هو ده السخان اللي بقولكوا عليه. دي كان بتاع مكوى كانت عندي برضه، وجبت لها سخان وركبته، بس نسيت نسجل فيديو بصراحة. طيب، إيه اللي نعمله بدل ما تشتري مكوى مثلا ب35 ولا ب40 جنيه؟ ما عادش بتسخن معاك. طبعا في مسمارين هنا هم. هذا مسمار اهوت، مش عارف واضح ولا في الكاميرا. مسمار اهوت، ومسمار في الناحيه التانية اهو. طيب دول بتفكم. المسمار فيه مسمار كبير ومسمار صغير. المسمار الكبير بتاع السن، لكن المسمار الصغير بتاع السخان. طب احنا عايزين نفكهم الاثنين كده مع بعض. انا حتى نسيت اجيب المفك، فانا هنجيب المفك وهرجعوا مع بعض تاني. جبت حضراتكم المفك اهوت. هنقوم هنحل المسمار ده كده اهو. السن شوف طالع ازاي اهو. ده المسمار الكبير. طبعا المسامير ده اهي خلاص كده ما عادش لا عوزه هي كده بقى، لان الجديد بيجي معاه بالمسامير بتاعته. السخان بيجي معاه بالمسامير بتاعته كده اهو. طبعا عايزين احنا هنحلهم. الايد ده رخرة، الايد البلاستيك ديت بتنحل كده. هنفكها ونرجع مع بعض تاني. احنا فكناها اهوت. بصوا بقى اهو. احنا نفك ده كده اهو اهو. اه كده احنا فكينا البتاع اهي. بنسحبوها كده اهو. شوف السخان ضارب ازاي يا جماعه. اه شوف ضارب من هنا اهو. من هنا ضارب، من هنا السلوك ضرب ده. طيب هنرموه على جنب كده اهو. ماشي. وهنحطهم التاني الجديد اللي هو دوت حضرتكم. هنحط الجديد بقى. دي بقى الجديد. بتحطه انت ازاي؟ هنقول لك بتحطه ازاي كده اهو. طبعا بيبقى فيه مسمارين جداد. هذا واحد اهو، والتاني اهو. اتنين جداد. هنفكوا احنا المسامير ده اهي. الجديد ده اهي بنحلوه احنا كده اهو. نحله صغير اخر كده اهو.
طبعا احنا هنحط السن بتاعنا بقى اهو. السن بقى حضرتك اللي هو ده اهو السن، بنحط كده اهو. نفك الاول ده شويه الاول، المسمار ده اهو ده احنا اهو. هنحط المسمار التاني بقى، التاني الكبير ده اهو. وبكده احنا كده ايه ركبنا ركبنا البسين. ماشي. طيب احنا بقى عايزين نركبوه. طبعا هركبوه في الفيشه اهي، في الفيشه اهي. مش شرط مثلا انت هتقول انا طب الطرفين زي بعض، طب انا هنركب دي ازاي ودي ازاي؟ يعني في اي طرف يعني هناخد يعني طرف من هنا كده بيبقوا كده، بيبقوا السلكين دول كده اللي هم بتوع الفيش بيبقوا كده. طب هنقفلوه ونرجع مع بعض تاني. وبعد طبعا ما قفلناه اهوت بقى بالشكل دي اهو. اهو الفيشه بتاعته اهي، اه هي دي الفيشه بتاعته دي. طيب احنا هنقفله كده مع بعض. اهوت. بس وانت بتقفل لازم تقفل صح عشان خاطر ايه مفيش سلوك من ديت ايه تخرج بره كده اهو. بس اهم حاجه وانت بتقفل ما تخليش يعني السلوك تلمس بعضها. لو عندك في حاجه اسمها مكرونه عزل حراري، هنوريكم يعني ايه المكرونه ديت، انا هوريها لكم دلوقتي بحيث ان انت برضو ايه تشتغل وتبقى مطمن يعني. كده بعد ما جميت. طب انا هنجرب كده بقى بعد ما ركبت طب هنوصل الكهرباء بس عشان ما وصلتش الكهرباء، هرجع مع بعض تاني. المهم انا وصلت الكهرباء اهوت. فاحنا هنسيبها شويه ايه تسخن كده اهي المكوه اهيت والكهرباء اهيت على السري اهي. بس انا مشبطها على 220 على طول، لان انا مش هنختبر حاجه. لو هنختبر حاجه نبقى انا راح نشبطها ايه على السري. لكن انا يعني هنشغل على طول يبقى على 220 اللي في الفيشه السمراء دي. بتسخن اهيت، بدأت تسخن اهي. انا حطيتها في الدواسه بتاعتها اهيت.
طيب على بال ما تسخن كده ايه، هنوقف الفيديو شويه على بال ما تسخن يعني. نرجع مع بعض تاني. المكوه سخنت اهي، فطبعا هنجربوها على الجزير كده اهو. هنجربها على الجزير قدامكم اهو، اهوت اهو. الجزير بيلزق بتاع الجزير بيلزق فيها اهو اهو اهو. اه شغاله تمام اهي. اه شغاله تمام اهي. انا طبعا كنت بنقول لكم المكروني اللي انا عايز نقول لكم عليه. اصل في ناس بتضحك على على قولة المكرونه دي. دي اسمها مكروني، دي عزل حراري، بتتباع بالمتر دي اهو اهي. ده اسمها مكروني. دي طبعا من عسها انا للضفيره بتاعت مثلا ايه، بتاعت المراوح، لو الغسالات برضه، يعني محتاجها انا في ايه، في بعض الشغل يعني. دي اسمها مكروني، ده عزل حراري. ده في نوعيه تانية تبقى ارفع من دي، اللي هي بتبقى زي اللي مثلا اللي كانت في السخان كده اهو، زي اللي كانت في السخان ديت البيضه ده اهي. ده اهي طلعتيها اهي اهي. دي اسمها مكرونه دي برضه. في يعني ايه، بيبقى احجام على حسب الاسلاك اللي انت هتستخدمها، او على حسب الضفيره اللي انت هتستخدمها. وده طبعا كان فيديو بسيط، ويا رب يكون عجبك الفيديو. ولو عجبك الفيديو يا ريت تشترك في القناه، وتقول لي في التعليق ايه رايك في الحاجه البسيطه دهيت اللي انا يعني انا بنحاول بنقدم لكم جديد والله. وشكرا لحسن استماعكم. السلام عليكم ورحمه الله.